يا جماعة، انتم مو تسألون عن امي؟ امي تقول مستحيل ابدا ما اطلع. تحكي وياي بالاشارات، صار لها ساعة تهدد، هسه صارت بالاشارات، مستحيل. انا راح اترجم لك، قالت مستحيل. مستحيل. ليش ماما مستحيل؟ ايش بيه؟ ليش؟ طلع صوتها. قالت لك احكي. زين، ليش؟ الناس تتعرف عليك، تحكي لهم. Never. لا لا، غير تحكي للناس على الاجواء، على التفاصيل. ليش يما؟ ليش؟ ليش يما؟ ايش بيك؟ ما تقولي لي؟ بتهددني هسه، فتنا بمرحلة التهديد. Okay، دا تسبني هسه. ايش بيك يما؟ والله الناس حابة تتعرف عليك، لا تصيرين صعبة. ايش بيك؟ ما تقولي لي؟ مو صعبة، مو. اي، ما تحبين، عادي، شوي شوي تتعودين. تخجل. اي، ماما خجولة جدا. اي، بس ليش يا يما؟ ايش بيك؟ ما تقولي لي؟ دا تخنزر علي.